السلام عليكم لي زامي، معكم كريبتو بالدارجه. واليوم جيت معكم انكور بوغ اون فيديو ابديت على شنو واقع في السوق ديال العملات الرقميه. اليوم غادي نشوفوا شنو وقع للبيتكوين، علاش وقعات هاد الدمب هادي في هاد الساعات وهاد الايام اللي دازت. غنشوفوا التوتال ماركت كاب وشنو فين غادي يمشي، واش غادي يزيد للفوق ولا غادي يزيد لتحت. غنشوفوا لا دومينانس ديال البيتكوين ولا الصداره ديال الماركت ديال البيتكوين فين غادي يمشي، شنو كيدل الى هبطات هاد الصداره ديال البيتكوين. غادي نهضروا على بعض لي بروجي اللي انا كيبانوا لي مزيانين واللي غنشوفوهم في كوين ماركت كاب، بحال ايميوتابل اكس وبحال بيت هوتيل اللي وريتكم لا فيديو ديالو عاد البارح، واللي كنا درنا عليه فيديو هنايا في لو بري ديال 0.09 وكان وصل حتى ل 0.24 ودابا رجع ل 0.18. وغنهضروا على بعض الابكامين NFTs اللي كنشوفهم انا مزيانين يقدروا يعجبوكم واللي بوتيتر يقدر فيهم يكون فيهم بوتنسيال. وغنشوفوا انصامبل لا ميثود ديال كيفاش نشوفوا كيفاش ان بروجي ديال NFTs يقدر يكون مزيان، ومن بينهم هذا ديال جوجوز ديفيل. يلا باش تشوفوا هاد لي كونفرساسيون كاملين تبعوا لا فيديو حتى الاخر. الوغ اولا وقبل كل شيء غنشوفوا طليله على كوين ماركت كاب شنو واقع في المارشي. كنشوفوا بان لا بلوبار ديال العملات الرقميه طايح الثمن ديالهم. كنشوفوا بان في 24 ساعه الاخرى كاينين شي وحدين اللي زاد لهم لو بري ب 24% فهادو في الطوب 100 الاولى. كاينين واحد اخرين اللي طاحوا لهم البري ديالهم كبارين، ولكن كما بارطاجيت معكم في كريبتو بالدارجه لاباج ديال انستغرام، فاش كيكون المارشي فيرفول ولا كاين نسبه ديال الخلعه كبيره، خصكم ديما تعلموا انكم تكونوا غريدي ولا تقلبوا على لي بروجي جديدين فاش يكون المارشي طايح. هما احسن لي زونطري اللي غتلقاوهم بالنسبه لهاد العملات الرقميه. بحال دابا هنايا عندنا تيتا 94 كان اعلى اول تايم هاي ديالو كان في 11 دولار. انا بور موا اليوم نقدر نقول ب 14 دولار، نقدر نقول بان هذا سي ان بون بري دونطري، انه هابط بزاف مزيان. غنشوفوا دوطخ نوفيل على لو مارشي ديال لي كريبتو موني. اولا غادي نبداو بالتوتال ماركت كاب. الوغ التوتال ماركت كاب كما كتشوفوها وكما وريناها في لي فيديو اللي قبلين، عندنا هاد السوبور اللي جاي من هنايا كان عندنا سوبور هنايا والسوبور هنايا دياغونال، وعندنا هاد البوكس هادي اللي كانت هنايا ريزيستانس عندنا هنايا وريزيستانس عندنا هنايا، واخترقنا لا ريزيستانس ولكن مالوغوزمون ما قدرناش نفليبيوها للسوبورت وهبطنا عليها. ودابا كنعاودوا نلي تيستيوها وحنا كنقربوا شويه بشويه لهاد الايبكس ديالنا. والايبكس هو بحال الا قلتي البلاصه فين كيتلاقاو جوج لي ريزيستانس ولا جوج ديال لي سوبور وريزيستانس، باش كي الثمن كيختار فين غادي يمشي، واش غادي يزيد للقدام ولا غادي يطلع للفوق. هنايا كنشوفوا بان عندنا هنايا تقدر تكون اون فورماسيون ديال هيدن شولدرز. الناس اللي كيبغيو يقولوا ان البير ماركت جا يقدر يكون عندهم الصح، ولكن انا ما كنتظرش بان هاد التارجت يكون صحيح، بان نبقى عندنا هبوط حتى ل 1.2 تريليون ديال الماركت كاب. كنتظر بان هاد السوبور هذا غادي هنا غادي هولدي، وغنشوفوا هنا في الايام المقبله غنشوفوا بان كي السوبور ديالنا كي هولدي، وغنشوفوا بان لو بري ديال بلوتو الماركت كاب ديال لي كريبتو كاملين غادي يزيد يطلع الفوق وغادي يكمل في هاد ascending triangle اللي عندنا هنايا. و بوتيتر سيغتينمون غادي نشوفوا شي حاجه دايره بحال هكا افون ما يخترقها الفوق، حيت انا في التوقعات ديالي عاطي ولا
كنتوقع من المجال ديال العملات الرقميه يوصل ل10 ديال لي تريليون ديال الدولار من هنايا ل 2022 الاخر ديال 2023 حتى ل 2023. 10 ديال تريليون ديال ماركت كاب. توجور نوت فاينانشال ادفايس، هذا الراي ديالي انا وشنو كنشوف من لو مارشي ديال لي كريبتو موني. بالنسبه للدومينانس ديال البيتكوين كنشوفوا بان البيتكوين دار هاد لا فورماسيون هادي ديال دبليو باترن اللي عندنا انفيرس دبليو باترن، عندنا هكا طق طق نيكلاين هو هذا، والتارجت ديالها كيهبط لنا الدومينانس ديال البيتكوين حتى 30% وكما كتعرفوا ولا كما شفتوها الا كنتم متبعين لي فيديو اللي كندير بان كل مره كيهبط لا دومينانس ديال البيتكوين كنشوفوا الت كوين سيزون. شنو هي الت كوين سيزون؟ هي فاش كيكونوا ارتفاعات ديال الاثمنه كبار في لي كريبتو الاخرين اللي من غير البيتكوين. كنشوفوا ارتفاع في ليثيروم في كنشوفوا altcoin season بامتياز. alors ندوزو لو بري ديال البيتكوين. لو بري ديال البيتكوين كما شفناه في لا فيديو اللي درت لكم قبل على نيت فين غادي الماركت دابا وفين غادي نشوفوا السوق ديال العملات الرقميه. توجور لين الفوق dans la description ou plutôt الفوق à droite. غادي نديرو بحال هكا، سمحوا لي. عندنا هنايا في البيتكوين كي بريكي البول ماركت سبورت وكيعاود يرجع من تحت منه، حيت هنايا كما شفنا كما كتشوفوا في هذا لا شخط هادي عندنا هنايا البول ماركت سبورت هو هذا واللي كتشوفوه هنايا. هذا البول ماركت سبورت هنا شفناه بان البيتكوين طلع من فوقه اللي هي كانت بوليش نيوز وعاود هبط من تحته ما قدرش يهولديه. و واحد الحاجه اللي بغيت نوريها لكم ولا نقولها لكم هي بان فاش كيكون عندنا هاد البول ماركت سبورت اللي هو 200 ويك اي ام اي و 20 ويك اس ام اي، غادي فاش كي تيستي البيتكوين لو بري ديالهم وكي هولديه فاش في البول ماركت سورتو ما عمرنا ما كنعاودو نشوفوا هاد لي بري. واخر تيست وقالوا وتهولدا فيه هو في 37 كا. دوكو انا ما كننتظر لو بري ديال البيتكوين ما ينزلش على 37 كا حيت تيستا وتهولدا. كتشوفوا هنايا في 2020 فاش تهولدا هاد السبورت هنايا في 20 كا عمرو ما عاود رجع لو بري ديال 20 كا. وهادشي اللي كيوقع دابا من 2017 حتى اليوم فاش تهولداو البول ماركت سبورت عمرنا ما شفنا دوك لي بري من بعد. ولكن توجور كتبقى اون بروبابيليتي انهم يكونوا دوك لي بري، ولكن عندك احتمال كثر انهم ما يرجعوش دوك لي بري. بحال دابا هنايا كتشوفوا هاد الهبوط ديال لو بري هنايا في 2020. هادشي مع الكوفيد سي لا بانديمي فاش جا اللوك داون ديال على كلشي. هنا كنسميوه في توسكي تريدين بلاك سوان. شنو هو بلاك سوان؟ هو ان ايفينمون اللي خارج على السيطره ديال توسكي ماكرو ايكونومكس وليكونومي، و كان بحال الا كنهملوه من لاكسيون ديال هذا. دوكو هذه بحال الا ما كايناش. الوغ نرجعوا نوتر شخط اللي هنايا كما شفناها في لا فيديو اللي قبل. كنا هضرنا على هاد الموفز ديال البيتكوين اللي ولاو كيديروا بشكل دائري، وهنايا كنعاودوا نشوفوا
انقلاب، وكاين تقريبا كيكونوا نفس لا بيريود اللي هنايا كنلقاوها هنايا في الريفرسال ديالها ولا في الكونسوليديشن. عاوتاني هنايا نفس الحاجه، ولينا كنشوفوا هاد توبس راوند توبس الا بغيتو تسميوهم راوند توبس، حيت لو مارشي ديال البيتكوين ولا الماركت كاب ديال البيتكوين ولا تيلمون كبير كو ما كيقدرش ما كنقدروش نشوفوا داك التحركات اللي هما كيكونوا بارابوليك وكيمشيو ديما للفوق. دوكو فيو كو دابا سي الماركت كاب ديال البيتكوين كيدار بالملايير ديال الدولارات، عندنا هنايا 800 جوسكو جور دوجوردي 895 مليار ديال الدولار. باش كيتحرك هذا الماركت كاب خصو بزاف ديال الفلوس ولا بزاف ديال بزاف ديال لي انستيتيوشن وديال لي زونتربريز الكبار يشريو فيه، بحال كما شفنا هنايا في لاباج ديال انستغرام وعاد تبارطاجيناها بان مايكل سيلور عاوتاني شرا 1914 البيتكوين في هذا الدومب اللي وقع عاد اللي الثمن ديالو اليوم 94 مليون ديال الدولار. شراها بلا كومباني ديالو اللي سميتها مايكرو استراتيجي، اللي هي كومباني كتبريفيليجي لي كومباني وكتانفيتي لي كومباني الاخرين انهم يهولدوا البيتكوين في البالانس شيت ديالهم ولا في البورتفوليو ديالهم. الوغ نزيدو نشوفو هنايا واحد الحاجه اكتشفتها ديرنييرمون، بان هاد الموف هنايا ديال هاد الوايك اوف ديستريبيوشن هادي اللي عندنا هنايا، شفت بان الا درنا مقارنه وحاولنا نشوفو عندنا هاد الجهه هادي دايره بحال هاد الجهه، كان عندنا فولين ويدج وكان عندنا هنايا راوند التوب نفس الحاجه هنايا، وهنايا كونسوليديشن وبدات في الاول طاحت وعاودت رجعت وعاودت زادت وكملت طيح. دوكو حنايا شنو نقدروا نستنتجوا منها ولا شنو نقدروا نشوفوا ان بوتيتر هاد الهبوط يقدر يزيد يكمل، ولكن ما كنشوفش لو بري ديال البيتكوين يهبط اكثر من 40 ألف دولار. 40 ألف دولار هو التارجت ديالي في اخيب لي سيناريو هذا هو التارجت ديالي. ندوزو اللي كريبتو اللي كيبانوا ليا مزيانين و بلوتو الابديت ديال لي كريبتو لا كريبتو اللي كشفناها في لا فيديو ديال البارح ديال بيت هوتيل. الوغ بيت هوتيل من لا فيديو طلع حتى 0.24 دولار وهبط حتى ل 0.13. هادشي سي نورمال فاش كيكونوا ارتفاع ديال العملات كيوقع بحال هكا، سي نورمال انها توقع كوريكسيون بها، حيت الناس اللي استثمروا هنايا في الاول كياخذوا البروفيتس ديالهم حيت كيكونوا خداو بزاف ديال لي كان. وهنايا باش تشوفوا بان لا شارت مزيانه، حنا بان هنايا لتحت هذا اللي كتشوفوا لتحت سي لو فوليوم عندنا ماشي وكيتزاد تقدروا تشوفوا شي بوتيتر يعاود يهبط دغيا بحال هكا. هنايا نعاودوا نشوفوها ولكن اون ايشيل اللي هي كبر من هادشي اللي كنشوفوا دابا. الماركت كاب سولون هذا يقدر يكون ماشي سيور، ولكن سولون شنو هما مريبورتين على 2 مليون على بلوتو 2 مليون و100 ألف بي تي اش اللي هو بيت هوتيل توكن. الماركت كاب كيعطينا 397 ألف دولار. نقدروا نديروا نحاولوا نشوفوا لو بري اللي غادي يوصل له، يقدر يوصل له الى وصل المليون ديال الماركت كاب اللي هو تقريبا نقولوا حنايا فوا 2 نحسبوها حيت هي فوا 2 نورمالمون غتوصل 800 فوا 2.5 بوغ اتر بلو بريسي، غيعطينا الثمن ديال 0.5. والوغ من هاد الاستنتاج الا مشينا نشوفوا في لي كريبتو موني الاخرين، الا جينا نشوفوا شنو هما لي كريبتو موني شنو يقدروا يديروا. الوغ اقل حاجه اللي كنشوف فيها انا بيت هوتيل هو 100 ألف
plutôt 100 مليون ديال الدولار. C'est-à-dire que كنشوفوا انا parmi les 1000 premières crypto ou là même pas les 1000 premières les 500 premières crypto كنشوفوا au moins يقدر يوصل ل 10 ديال المليون ديال الدولار. C'est-à-dire pas moins de واحد تقريبا إلا جينا نحسبوها من دابا 71 مرة الثمن اللي داير دابا. ولكن توجور ça reste toujours à prendre avec des pincettes. كيبقى شي حاجه اللي انا كنشوف لو بوتونسيال ديال لو جو اللي مديور على اساس لو جو ديال هابو اللي كان معروف عندنا في الصغر ديالنا ولا تعرف في لي زاني 2000 وفي لي زاني 90. هذا لو جو هذا كان لاقي بزاف ديال الناس اللي كانوا لاعبين له وكان بزاف ديال الناس الا جينا نقلبوا في جوجل درنا هابو utilisateur ou le nombre d'utilisateurs نشوفوا في 2018 شنو هما لي ستاتستيك ديال le nombre d'utilisateurs les oscillations users created هادو اللي تزادوا total groups created crédit oscillation مهم عندنا plusieurs utilisateurs. Le message اللي بغيت نوصل لكم c'est que les utilisateurs ديال هابو كاينين بزاف ها هو لو سيت اسمحوا لي هو بحال لقيتو habo.com. le nombre d'utilisateurs في 2019 كان عندنا 1 مليون. habo.dutch 88000. habo اسباني 853000. كل برانش ولا كل بي كان عنده ان نومبر تقريبا اللي واصل المليون تقريبا الا جمعنا هادشي كامل كتلقى بان عندك ان نومبر توتال اللي كي ايكيفو لواحد 4 ديال المليون 5 ديال المليون ديال لي جوار اللي الا كل واحد حط غير $1 ما نحسبوش بان حنايا كل واحد غادي يشري في لو جو $800 ولا $500 باش يلعب. الا كل واحد حط غير $1 راه ديجا راه حاط الماركت كاب 4 ديال المليون ديال الدولار. c'est-à-dire que كاين البوتنسيال. Immutable X سي واحد لا بلاتفورم اللي دايره بحال اوبن سي و الثمن ديالها شنو سميتو كنشوفوا بانه اوسيلا بقى في ليفلز اللي كان فيهم ما طلعش بزاف وما هبطش بزاف. ولكن كمان الماركت كاب ديالو كونسيكون 958 مليون ديال الدولار. ولكن ça reste toujours quand même un bon projet. علاش حيت داير بحال اوبن سي وما فيهش الغاز في c'est-à-dire que الا جيتي تدخلو وتشوف بغيتي تشري NFT بغيتي انت تمينتي NFT ولا تبروبوزي دي NFT انك تبيعهم يمكن لك تشريهم ولا تبيعهم بلا ما تخلص غاز فيز. وكنعرفوا كاملين شحال الغاز فيز ديال ليثيروم كي مرضونا وكيضيعوا لنا فلوسنا الا بغينا نديرو دي ترانزاكسيون ولا كيحبسونا اننا نديرو دي ترانزاكسيون فاش كنبغيو نديروهم ولا فاش كيبان لنا شي بروجي انه عنده بوتنسيال كبير. alors Immutable X c'est un bon projet خصو يبقى في الرادار ديالكم. واحد اخر اللي بغيت نوريه لكم هو مايكرو بيتس سي واحد لا كريبتو اللي دابا وصل لو بري ديالها بزاف ديال الاصفار 2146. الماركت كاب ديالها هو 10 ديال المليون ديال الدولار. وكان شاف ارتفاع كبير في الاول فاش بحرات لونسات ما بعد واحد 3 ايام با 3 ايام واحد 2 سيمين بحال هكا كان لو بري ديالها انفجر ودابا ريتريسا. سي تادير كو عندنا ان بون بوين دونطري. وكما كتشوفوا هنايا كنشوفوا بان الفوليوم في هذا مايكرو بيتس هذا بدا يعاود يطلع. هذا مايكرو بيتس كاين في بانكيك سواب توجور البانك هوت بيت ou bien sûr toujours PancakeSwap ou Hotbit. الا بغيتو تقيدوا PancakeSwap غادي تقيدوا باينانس ودوزو الباينانس سمارت تشين كما وريتكم في لا فيديو ديال بيت هوتيل اللين اون ا droite.
و توجور باش تقيدوا باينانس لين لتحت في لا ديسكريبسيون حتى هوت بايت غتلقاهم هوت بيت غتلقاهم لتحت في لا ديسكريبسيون باش تقيدوا فيه. وهو شنو هو هاد مايكرو بيتس؟ سي اون كريبتو اللي مديوره ديال الان اف تيز كتشري ديال بيتس اللي هما مديورين بدوج وشيبا وباغين يكريو عليها طوط ان ايكو سيستيم وباغين يديروا منها دي جو وبزاف ديال الحوايج غنهضروا عليها بلوز اون ديتاي في واحد لا فيديو مستقبليه. الوغ ندوزو لراريتي بوين تولز. الوغ راريتي بوين تولز هو راريتي بوين تولز غتدخلوا غتكتبوا راريتي بوين تولز غيطلع لكم هذا لو سيت هذا ديال اب كومين ان اف تيز سيز. غتبركوا على ديال بلوتو ديال ان اف تيز غتبركوا على اب كومين غادي يطلعوا لكم لي بروجي ديال الان اف تي اللي جايين في الايام المقبله والساعات ديالهم فقط غادي يتمين تاو. غنشوفوا انصامبل لي كريبتو بلوتو لي ان اف تي اللي كاينين عندنا. هذا ما دايرينلوش لو بري ديال الايت بشحال غادي تباع. كريبتو فويس هادو كاملين كيبانوا لي انا هذا كيبان ليا صافا لو غرافيزم ديالو الي بلوتو مزيان و لو بري ديالو في ليتيرام مزيان. غندخلوا الجروب ديالهم ديال بلوتو التويتر ديالهم ونشوفوا شحال عندهم الفولوور. عندهم 6317 فولوور. سي ان نومبر دو فولوور كي ديسون ماشي ما مزيانش. المهم ماشي مشكل. نزيدو نشوفوا شنو هما لي بروجي الاخرين. هنايا عندنا ميمون بريسيل 004 مزيان. لوكي دراجون ان اف تي حتى هذا بامال. باد فيس بوتس بريسيل هذا كيبان لي بانه بامال. الديزاين ديالهم الجرافيكس ديالهم كيبانوا لي مزيانين. كيبانوا لي بانهم باغ كونطخ لو نومبر دو فولوور ما عندهمش كبير بزاف ماشي مشكل. الا كان ان بون بروجي وعندهم شي رود ماب دايرينها غادي تكون مزيان. مي هنا ما باليش. الوغ نشوفوا باد فيسبوت official websites official launch in days OpenSea Discord Twitter roadmap. نشوفوا roadmap and Twitter giveaway. نشوف friends and follow official Twitter whitelist sign up follow us mysteries on the ancient computer cross dimensional cooperation. Bad face blast off. For instance, sealed off. Rarity functions. From sold out. The evolution of Cyborg. Ça va, كيبان ليا pas mal. كيبان ليا ان بروجي با مال. وسي كوم سا كو تقدروا ديروا نتوما لي ريشيرش ديالكم كتشوفوا كتدخلوا كتشوفوا بان واش لو بروجي يقدر يكون عنده ان بوتونسييل ولا لا. هذا بيت كرو با مال. كنعرفوا بان كاملين لي بيتبول عزازين على الناس سورتو تو سكي ان رابور مع لي شيان و سورتو بالنسبه تو سكي دوغ ميمز في الانترنت وسورتو في الديسكورد وفي هاد الايامات في المجال ديال العملات الرقميه. ça peut être un bon truc ولكن انا la vérité c'est pas شي حاجه اللي نبغي نانفيستيسي فيها. ليل بيبي كات غانغ تشيلد كامور لامبو ايب كلوب the dark verse by mad word ميتا جريز. ما كان انا فاش كنعطي لكم هذا لو جونغ دانفورماسيون ما كنقول لكمش بان الا دخلتوا راريتي بوين تولز غادي يبان لكم اسونسييلمون شي حاجه مزيانه. بحال دابا هاد سول ميوزيوم انا ان طون كو كريبتو بالدارجه كيبان لي بانه ان بون بروجي اللي ما دايرش بحال لي بروجي الاخرين. Soul Museum NFT Metaverse Project هذا pour moi c'est un bon projet parce que ما تيشبهش الاخرين. علاش؟ حيت كيجيب شي حاجه جديده و باين بان لو كونسيبت الي عندنا هنا بري سيل سولد اوت اير دروب
مزيان كيبان لي هذا سي ان بون بروجي. عندهم 12000 فولوور، عندهم solmuseum.art. هذا بعدا سي ان بروجي اللي كاين في سولانا، كي غيتمين حتى ب 0.9 سولانا، اللي هو نديرو هنايا في جوجل، نديرو 0.9 سولانا اليو اس دي تي، 0.9 سول تو يو اس دي تي باش نعرفو شحال سول. لا نديرو سولانا، نكتبو سولانا باش ما يطلعناش 0.0 سولانا تو يو اس دي تي، هي 156 يو اس دي تي. الا كانوا الغاز فيز ديال سولانا ما طالعينش كاع، حيت بيان سور سولانا ما فيش غاز فيز طالعين. c'est-à-dire que le prix مزيان. الا بقى لو بري ديال سولانا كما هو دابا وما زادش طلع ولا هبط، الا هبط راه مزيان، غادي يكون لو بري ديال المينت مزيان. وسورتو الا طلع في المستقبل سولانا وطلع حتى لو بروجي زاد للقدام، يقدر يكون ان بون بروجي اللي تانفيستيسيو فيه. هادشي اللي كاين، هذا سي ان بون بروجي. وبيان سور notre financial advisor خصكم ديما ديروا لي ريشيرش ديالكم. الوغ ندوزو ل quelques petites news اللي بارطاجيناهم في كريبتو بالدارجه كما شفناها هنايا بالنسبه للاكس ار بي ولا لا سوسيتي ديال ريبل. ريبل قالت بان لو بروجي ديالها ولا بلوتو لا الفيرم ديالهم ولا لا سوسيتي ديالهم عرفات احسن عام ديالهم، واخا الاكس ار بي كانت عرفت من اخيب الفترات ديالهم، سورتو مع المتابعه القضائيه ديال الاس اي سي. عندنا بالناس اللي عزاز عليهم دوج كوين، وي من حقكم يكون عزيز عليكم دوج كوين، يكون عزيز عليكم شي كوين اللي عنده علاقه بميم كوين واللي ما يكونش عنده دو فري فوندمون. ولكن مين كتشوف بان الكوفاوندر ديال دوج كوين بيلي ماركوس ما عنده غير $42,000 من دوج كوين، كتقول مع راسك الا هو براسو اللي فوندا الدوج كوين وما مقتنعش بالو بروجي ديالو وعنده دي زاكتيف بلاصه اخرى ما عندوش مع الدوج كوين، عنده داكشي غير مهولديه باش يهولديه، كتقول انت مع راسك واش انا في الحق ولا في الصواب ديال شنو كندير. انا ما كنقولش بان هادشي ما مزيانش ولا ميم كوينز ما مزيانينش، ولكن غير بغيت نحل بعض الناس عينيهم على شنو هما لي كريبتو اللي خصك تقلب عليهم واللي كيكون عندهم لو بروجي صحيح. هو كيكونوا ميم كوينز اللي كيعرفوا ارتفاع كبير، ولكن ماشي كاملين. عندنا هنايا فيزا دارت اكثر من 60 بارتنرشيب مع دي بلاتفورم ديال الكريبتو. زعما الا ما كنتوش كتشوفوا بان هذا هو المستقبل ولا الكريبتو هو المستقبل، بلي نيوز اللي كاينين طول لي جور، بلي نيوز بان كيقولك بان فيزا ماستر كارد بزاف ديال لي غوفرنمون منهم عندك غنشوفهم غير هنايا في النيوز اللي بارطاجيت ليكم. لا تركي كتاتودي في البرلمان ديالها اون لوا على لي كريبتو. علاش؟ حيت الليره كيهبط من 2013 هو كيهبط. نشوفوا بان مايكروسوفت كياتوديو كياتوديو الميتافيرس وكيقولوا بان ليتيروم هو غادي يولي النيكست ديسنترلايز ابل ستور ولا ابل ستور ديسنتراليزي. كنشوف بان روسيا لي روسيان سمحوا لي روس عندهم 67 مليار ديال الكريبتو كورنسي ديال الدولار. كنشوفوا بان السعوديه باغيين يديروا ميتافيرس ديال الكعبه باش الناس يمشيو يطوفوا على الكعبه في الميتافيرس. هذه سي كيلكو شوز اللي براسو اون طون كو بي كونسيرفاتور. السعوديه براسها بانها تشوف لو بوتونسيال ديالها اللي كاين في الميتافيرس وتشري اون هما مازال ما شراو كونكريتمون، ولكن غير خصهم يشريو، غير خصهم يديروا ان انفراستركتور حتى في الميتافيرس، وغادي يمكنوا بزاف ديال الناس انهم بوتيتر اللي ما قادرش يمشي حتى لتماك يخلص
ثمن symbolique في الميتافيرس ديال $10 ولا ما عرفتش شحال. المهم انا سي جوست ان بري اللي جا بالونسي بحال هكا، ويدخل الكعبه ويشوفها ويطوف عليها. عندنا هنايا نايك شرات واحد ال NFT فاشن كولكتيبل ستارت اب سميتها RTF Kitty، و plusieurs pays، بزاف ديال البلدان، بزاف ديال لي بيرسون الكبار اللي عندهم بزاف ديال الفلوس كيهضروا على هادشي، وكيقول لك بان لي كريبتو هو المستقبل. البرازيل، السلفادور، البوطون، جميع لي بي. الوغ المهم انا كندير الدور ديالي، ولكن نتوما ديروا الدور ديالكم. انا كنحاول نوصل لكم لي زانفورماسيون ونحاول نعطيكم احسن ما كاين في اقرب وقت، وباش تعاونوني نوصل لكم هاد لي زانفو بغيتكم تليسيو ان بوس بلو على لا فيديو، تابوناو لا شين، تاكتيفيو لا كلوش، راكم عارفين لا ميوزيك، ونتشوفوا pour une prochaine vidéo qui ne va pas trop tarder. Au revoir. وإلا بغيتو حتى نتوما تشريو دي كريبتو، faites en sorte de cliquer sur le lien dans la description باش تقيدوا في باينانس، parce que vous aurez 10% de promotion على les achats ou les frais de transaction ديالكم. Merci d'avoir regardé la vidéo. وموعدنا ان شاء الله la prochaine fois pour une prochaine vidéo sur les crypto-monnaies. Au revoir.